السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بيكم في مطبخ توتي. النهاردة هنقدم مع بعض جاتو الكراميل. وصفة جميلة جدا. جاتو فعلا طعمه رائع، وصفته سهلة جدا، ما تاخدش وقت خالص، مقاديرها بسيطة، مش مكلفة خالص، ويطلع لي النتيجة الجميلة دي. ان شاء الله وصفتي للجاتو النهاردة تعجبكم، بس اللي يعجبه وصفتي ما ينساش في اللايك والاشتراك في القناة لأول مرة يشوفنا، وتفعيل الجرس عشان اي وصفة جديدة اعملها يوصل لكم اشعار بيها. تعالوا نشوف هنعمل الجاتو مع بعض ازاي. مقادير الكيكه بتاعتنا: اول حاجه انا عندي كوبايه ونص دقيق، وعندي كوبايه سكر، كوبايه لبن، كوبايه الا ربع زيت ذره، 3 بيضات، وعندي معلقه كبيره بيكنج باودر، وعندي نص معلقه فانيليا، وعندي الجديد بقى في الوصفه بتاعتنا عندي باكو كريم كراميل. انا هستخدم كيس واحد ده. دلوقتي اول حاجه هبدا بيها ان انا همنخل الدقيق. انا هنحط الدقيق بتاعي في المنخل كده، لازم طبعا امنخله حلو ومع البودر. طبعا دايما بيبقى في تكتلات كده في الدقيق، لازم امنخله حلو عشان الكيكه تطلع ناجحه. وبعدين اقلب المكونات دي كده مع بعض، واركن الدقيق على جنب دلوقتي لحد ما اخلط بقيه المكونات مع بعض. اول حاجه هبتدي بيها هنضيف كوبايه السكر في الخلاط، عليهم كوبايه اللبن، وهنضيف عليهم باكو الكريم كراميل بتاعي، وهنضيف بس حبه فانيليا صغيرين، لان انا طبعا الخليط ده يعني مش نص معلقه كله، حاجه كده بسيطه، لان الخليط ده اللي انا هنحوش منه كوبايه، فلازم اضيف عليه حبه فانيليا. انا هضربهم واضيف الزيت وبالتدريج وانا بضرب. بعد ما ضربنا الخليط واتجانس كده وبقى سمكه تقيل زي ما انتم شايفين، انا بس بنسيب كوبايه، ده الزواق بتاعي اللي في الاخر خالص، كوبايه مليانه كده، هنسيبها هنحطها في التلاجة لحد ما نكمل بقيه الكيكه والكيكه بتاعتي تستوي. هنضيف بس على الخليط بقى بتاعي الفاضل ده ال3 بيضات والفانيليا وخل، حاجه بسيطه، خل طبعا بيدي هشاشه للكيكه جميله. دلوقتي انا هضرب برضو وهنوري لكم الخليط بعد ما اضربه. بعد ما ضربنا الخليط كده مع بعضه مع البيض، انا هنضيفه على الدقيق ونقلب. طبعا انا لو حسيت ان هي محتاجه حبه لبن بعد ما نخلطهم مع بعض بنضيف حبه لبن صغيرين علشان خاطر الخليط يبقى ما يبقاش تقيل قوي، تبقى الكيكه هشه. انا هنضيف حبه لبن صغيرين خالص، يعني طبعا احنا اخدنا جزء من الخليط للكوبايه، فعشان كده دايما بنسيب لبن جنبي عشان لو حبيت اضيف شويه. هي كده الكيكه تمام ومظبوطه، كده قوامها مظبوط. انا هحطها بقى في القالب ده. قالب انا مجهزاه مبطناه بالسمنه وبالدقيق، مقاس 35 في 20. انا هنحط الخليط بتاعي، هوزعه بس عشان طبعا يبقى كله سوا واحد. طبعا انا مجهزه الفرن على درجه حراره هاديه، بنساوي بس الخليط كده كله عشان يطلع سوا واحد. يعني بدها هبدا خفيفه بس كده عشان يستوى يبقى متساوي كله، وهنحطه في الفرن لمده تقريبا من ربع ساعه ل 20 دقيقه. طبعا هي الطبقه رقيقه فمش هتاخد وقت في الفرن، وهوريها لكم لما تطلع. دي الكيكه قعدت معايا في الفرن ربع ساعه. طبعا عشان هي طبقتها رقيقه فما قعدتش كتير. طبعا انا بنشوف الخله كده لما تطلع نضيفه انا بنعرف ان هي استوت. انا بس سبتها تهدى شويه، وهنبدا نخرمها بالخله كده بالشكل ده.
انا طبعا مخرمه بخل علشان جزء من الطبقه اللي انا هنحطها تدخل جوه الكيكه. خرمتها كده كله تمام. انا هجيب الصوص اللي انا حشته في التلاجة وهبدا اوزعه على الكيكه كلها. انا بسيبها تهدى، ما بسيبهاش تبرد خالص، وهبدا افرده كده على الكيكه كلها. دلوقتي انا هنجيب الكراميل اللي هو الكياس اللي موجوده، هبدا اوزعه كده بطريقه عشوائيه بالشكل ده كده. طبعا انا فردت الكريمه كلها، الكوبايه اللي انا كنت سايباها فردتها كلها عليها وهي دافيه. طبعا هي بيديها شكل جمالي الكراميل اللي في الاخر ده غير الطعم طبعا. وهجيب الخله وهبدا كده نعمل خطوط كده. طبعا هي بتتساب في التلاجة بقى لمدة ساعتين 3 كده لما تمسك خالص، ويبان فعلا طعمها، بيكون الكيكة نفسها اتشربت من الطبقة اللي انا حطاها من فوق، ويبقى طعمها جميل فعلا جدا. انا طبعا هقطعها لكم برضو واوريها لكم من جوه عامله ازاي. الكيكه بعد ما قطعتها، انا قطعتها كده على شكل جاتو. فعلا هي شكلها رائع جدا، ومن جوه هشه طريه جدا من جوه. انا ما سقيتهاش اي حاجه لان هي مش محتاجه ان هي تتسقي. هي الكوبايه اللي انا سقيت بيها في الاخر هي مخليها هشه وطريه، ومقادير الكيكه نفسها مخليها هشه كده. دي وصفه الجاتو بتاع النهارده، يا رب يكون عجبكم وبألف هنا.